السلام عليكم سينيور 1. معاكم مسز أسماء عبد الحميد، وانتوا بتشوفوا قناة بيولوجي وذا أسماء. حل معاك موديل إكزام 5 المعاصر 2021. بس قبل ما ابتدي موديل إكزام 5 عايزة أرجع لموديل إكزام 1. هعمل معاك ستريس على سؤال مهم جدا في التشايس. Plasma membrane is similar to nuclear membrane in that both of them. ده البلازما ممبرين افتر ماجنيفيكيشن بنشوفه بالشكل ده بوضوح. اما هنا النيوكليير ممبرين، الممبرين that surrounds اللي بيحيط بالنيوكليوس، شبه بعض في ايه؟ consist of two layers. البلازما ممبرين consists of two layers فعلا من الفوسفوليبيدز، لكن النيوكليير ممبرين ده عبارة عن two membranes connected together، فمش هاخد التشويس ده. طيب contain gates. الجيتس بتشوفها بوضوح في البلازما ممبرين، لكن النيوكليير ممبرين ما عندوش جيتس، مش هاخد تشويس سي. B characterized by selective permeability. يعني ايه selective permeability؟ يعني الممبرين select بيختار السبستانس اللي pass through it من خلاله. يعني ده طبعا بنشوفه واضح جدا في البلازما ممبرين. البلازما ممبرين select بيختار السبستانس اللي pass through it، بيتعرف على السبستانس من خلال البروتين مولكيولز، ولو محتاجها السبستانس دي بتعدي من خلال الجيتس. هو كده select بيختار السبستانس اللي can pass through it، فبنشوفها واضحة جدا في البلازما ممبرين. كمان النيوكليير ممبرين select بيختار السبستانس اللي pass through it من خلال البورز، الفتحات، يختار اللي يعدي من بره من السيتوبلازم للنيوكليوس. فالاثنين both of them selective permeability characterized by selective permeability، لكن السلكتيف permeability دي بنشوفها واضحة أكتر في البلازما ممبرين. بالنسبة لدي separate، الاثنين بيفصلوا between cell contents and surrounding medium. البلازما ممبرين فعلا بيفصل ما بين السيل كونتنت، محتوى السيل، والسراوندينج ميديوم. كمان النيوكليير ممبرين ما وضحش هنا بقى وقال ان النيوكليير ممبرين سيباريت بيفصل بين الكونتنت اوف نيوكليوس والسراوندينج ميديوم، بس الاتنين فعلا حقيقي بيعملوا سيباريشن، فصل بين الكونتنت المحتوى الداخلي والسراوندينج ميديوم، بس مش موضحها هنا قوي في تشايز دي. علشان كده انا شايفه ان تشايز بي ان both of them characterized by selective permeability هتكون ادق. نرجع لموديل اكزام 5 ونقرا مع بعض اول سؤال. The following figure illustrates the molecules of two different food substances before and after digestion، قبل وبعد الهضم. واضح جدا ان دي الكربوهيدرات او complex sugars، زي ما انت شايف several glucose molecules connected together، دي كربوهيدرات. اما الشكل ده عبارة عن fat molecules، زي ما انت شايف بيتكون من glycerol plus 1 2 3 fatty acid. يعني ده شكل molecule من الفات، وده موضحه هنا بشكل تخطيطي. طيب after digestion، بعد الهضم، بيسألني هنا which of the following represent the product of digestion of fat substance. بعد الفات substance دي ما يحصل لها digestion هتدينا أو producing glycerol and fatty acid. ده شكل الجليسرول، أما دي الفاتي acid chains. يعني واضح جدا انها تشايز دي Z and L. The opposite figure illustrates a cell of a living organism that lives in pond and fresh swamp water. واضح انه primitive living organism، كائن حي بدائي بيعيش في السوامب، مياه البرك، والwater pond. Which of the following refers to that is a plant cell؟ ايه اللي انت شايفه يخليك تقول ان ده plant cell او يتشابه مع plant cell في ايه؟ Similar to plant cell characterized by presence cell wall، عنده cell wall زي plant cell.
كمان الشكل ده البيضاوي ده شكل الكلوروبلاست أو الجرين بلاستيدز اللي موجود في البلانت سيل، يعني characterized by Z و Y. Z and Y السيل وول والكلوروبلاست اللي بتتميز بيهم أو characterized by them plant cell. plant cell بتتميز بوجود سيل وول وكلوروبلاست، ودول موجودين في ال primitive living organism ده، في الكائن حي اللي قدامنا ده. هنا experiment تجربة بنوضح العلاقة بين ال pH value and the enzyme action. طبعا ال pH value أو حتى ال temperature دايما بتتمثل في المحور X، والإنزيم action أو الإنزيم activity أو the speed of reaction بتتمثل في المحور Y. يعني هاخد هنا choice A. An animal cell whose nucleus was removed. animal cell شلنا منها النيوكليوس. However, it was not damaged. Then it was placed in a solution. حطيناها في solution stimulating cell division، يساعدها إنها تعمل cell division، انقسام. So it remained alive. فضلت عايشة for a day، لمدة يوم. But it didn't divide، ما قدرتش تعمل division. And when comparing it، لما قارناها with a healthy cell، خلية تانية healthy، it was found that it divided، عملت انقسام twice within this period، في الفترة دي. What do you conclude from this experiment؟ تستنتج ايه؟ طبعا هنستنتج السيل ما قدرتش تعمل division لانك شلت منها النيوكليوس، وانت عارف ان النيوكليوس هي المين رول، الدور الاساسي in cell division. الاكسبيرمنت دي بتوضح the nucleus is necessary for the division process، مهمة لعملية الانقسام، meiosis أو mitosis. The following table illustrates the action of two different body muscles within a day. The first muscle, second muscle, number of contractions. في first muscle variable، متغير، تعمل contraction بعدين تقف بعدين ترجع تعمل contraction تاني and so on. أما second muscle فهي continue، مستمرة في contraction، بتعمل contraction باستمرار. واضح طبعا ان second muscle دي هي الهارت اللي دايما بيعمل contraction باستمرار، بس بيسألني عن الفيرست muscle الفاريبل المتغيرة في الكونتراكشن أو في النمبر of contraction within the day hours. طب تعالوا نشوف التشايزز. لو بصيت على الميسنتري، ايه الميسنتري دي؟ الميسنتري دي ميمبرين surrounds، بيحيط بالسمول intestine، والميمبرين ده connective tissue proper. انا كده بعدت عن التيشيو muscles خالص، فانا هسيب تشايز دي. طيب wall of intestine، جدار intestine هو مستمر في الكونتراكشن بس بيعمل ده باستمرار وببطء جدا. اما الليج فهي skeletal muscle، بتعمل contraction لما نتحرك، ولما بنقعد من غير حركة مش بتعمل contraction، وبالتالي number of contraction هيكون variable، متغير، لما نتحرك تعمل contraction ولما نقعد contraction stops، بيقف. Which of the following represents the elements and the basic units that are used in the building of the biological macromolecules؟ بمعنى لو اخترت مثلا choice C، ده الستارش، ده complex sugars أو carbohydrates. elements that enter in its structure mainly أساسي الكربون والهيدروجين and oxygen. والbuilding unit of starch هي الجلوكوز. فتشايز سي هو التشايز الصح اللي تتوافق مع الماكرومولكيولز والاليمنتس والبيزك يونتس. مثلا لو بصينا على تشايز بي، مثلا البروتين بيدخل في تركيبه الكربون والهيدروجين اكسجين اند النيتروجين، لكن البيزك يونت مش هتكون فاتي اسيد، لا البيزك يونت هي الامينو اسيد. وبالطريقه دي هستبعد التشايزز وهختار تشايز سي. Structure X is similar to structure Y in that both of them. structure X ده الفلويم tissue،
أما واي ده الزايلم. وانت اتعلمت ان الزايلم ده complex tissue found in plant، بيتكون يعني من نوعين من السيلز، الفيزلز والتراكيدز. اما الفلويم ده كمان complex tissue موجود في البلانت، بيتكون من نوعين من السيلز، نوعين من الخلايا، sieve tubes and companion cell. طيب function of xylem انه بيعمل transporting للووتر، نقل للميه من الروتس to all parts of the plants. اما الفلويم بينقل الاورجانيك فود، الاكل اللي اتعمل في الورقه from leaves to all parts of the plant. تعالوا نشوف التشايزز. A transfer food substance that are formed in leaves، يعني عايز يقول لك ان X و Y similar شبه بعض في انهم transfer الفود. لا، اللي بيعمل transferring للفود بس هو الفلايم مش الاتنين، فانا هشيل او هستبعد choice A. transfer water and salt in one direction، اللي بينقل الووتر والسولت زي ما قلنا هو الزايلم tissue from roots to all parts of the plant، لكن الفلويم ملوش دعوة، ما بينقلش water ومينرالز، هستبعد choice B. are thickened by lignin، الجدار الداخلي للزايلم بس هو اللي thickened by أو اللي مبطن أو اللي فيه ترسيب من الداخل بالليجنين substance، لكن الفلويم ما عندوش lignin substance. لكن both of them X and Y are similar that are vascular tissue، الاتنين نسيج وعائي، بمعنى انهم عبارة عن أوعية، خلايا فاضية ما فيهاش بروتوبلازم، بيتنقل من خلالهم سبستانس، بيتنقل من خلال الزايلم الووتر والمينرال، فبنقول عليه فاسكولار تيشو نسيج وعائي. وبيتنقل من خلال الفلويم الاورجانيك فود اللي ميد باي photosynthesis process، فبنقول عليه نسيج وعائي، يعني both of them vascular. Which of the following is not considered a source of energy in the cell؟ choice مش source of energy. بالنسبة للجلوكوز، لاكتوز، ستارش، كل دي carbohydrates after hydrolysis producing بتدينا monosaccharides. لكن الانسولين ده بروتين، البروتين مش source of energy. الانسولين ده هرمون، واحنا اتعلمنا ان كل الهرمونز consist of protein، فالبروتين مش هعتبر. The opposite figure illustrates the respiratory system in the human and an alveolus surrounding by blood capillaries. Which label represents a cell؟ ده respiratory system. B بتمثل التراكيا، أما C دي الريبس، و A دي الأكياس الهوائية الالفيولاي surrounding اللي بيحيط بيها blood capillaries شعيرات دموية. والبلاد كابيلاريز دي in which اللي بنشوف بيها البلد، والبلد انت بتشوف الريد بلاد سيل. الريد بلاد سيل هنا بتلعب دور اساسي انها بتستقبل الاكسجين من الالفيولاي اير وبتتخلص من الكربون دايوكسيد. يعني على الريد بلاد سيل بيحصل اتعلمنا ان على السطح الخارجي للريد بلاد سيل بنشوف الهيموجلوبين المسؤول عن الجازز اكسشينج. يعني دي بتمثل او letter دي بيمثل الريد بلاد سيل، خلايا الدم الحمراء اللي فوق دماغها الهيموجلوبين او هيموجلوبين on the outer surface through which من خلاله بيحصل gases exchange اللي بيمثل السيل هنا دي. Which of the following structures contains gene؟ الجينز موجودة inside nucleus، موجودة on DNA. ال DNA أو شريط ال DNA هو اللي carrying genes، شايل genes which are responsible for controlling all vital process، اللي هيتحكم في كل العمليات الحيوية. وال DNA اللي عليه الجينز ده طبعا موجود inside nucleus of a plant cell. Give reason. The mitochondria are affected by lipid solvent. يعني ايه lipid solvent؟ يعني مذيبات للليبيدز، حاجات بتدوب فيها الليبيد. solvent يعني مذيب. طيب ايه اللي بيدوب الليبيد او in which lipid is dissolved بتدوب؟
زي البنزين أو الكربون تتراكلورايد. طيب ليه الميتوكوندريا affected؟ لأن الميتوكوندريا membranous organelle بيحيط بيه membrane، والممبرين consists of two layers of fatty acids يعني lipids اللي هتدوب في البنزين، وبالتالي الميتوكوندريا affected بتتأثر بالليبيد solvent زي البنزين، لأنها surrounds بيحيط بيها الممبرين ده بيتكون من two layers of phospholipids أو fatty acid اللي بتدوب في an animal tissue whose formation is affected by a food minerals element. تيشو معين موجود في جسمنا، وبيقول animal tissue affected by minerals، يعني عشان يتكون بكفاءة أو بشكل كويس لازم الأكل بيحتوي على minerals معادن معين. زي إيه درسنا؟ زي البلد ده vascular connective tissue. طب بيتكون من ايه؟ مكون اساسي من الريد بلاد سيل، وانت درست الريد بلاد سيل on the outer surface of red blood cell على السطح الخارجي. بيتكون بروتين اسمه هيموجلوبين. الهيموجلوبين consists of amino acid plus iron. الهيموجلوبين ده conjugated protein، يعني امينو اسيد بيخش معاه عنصر الايرون element، يعني لازم الفود يكون containing iron، ناكل اكل بيحتوي على ايرون علشان يتكون الهيموجلوبين، وبالتالي الهيموجلوبين ده البروتين مهم على الريد بلاد سيل. الهيموجلوبين ده ليه دور مهم جدا in gases exchange، تبادل الغازات. الهيموجلوبين ده هو اللي carrying أو بيتحد مع الأكسجين into lungs عشان يوصل الأكسجين ده للخلايا، وياخد من الخلايا الكربون دايوكسيد علشان يوصلها تاني للتو lungs. الهيموجلوبين ده بروتين مهم موجود على السطح الخارجي للريد بلاد سيل. لازم الأكل containing iron عشان يتكون بروتين الهيموجلوبين اللي موجود على السطح الخارجي للريد بلاد سيل. فهاخد example واحد، التشو اللي يطلبوا مني هقول له البلاد. Nuclear envelope plays an important role in protein synthesis. النيوكلير envelope أو النيوكلير membrane ده بيلعب دور مهم جدا في عملية بناء البروتين. ازاي؟ nuclear envelope characterized by presence pores، فتحات، زي ما انت شايف فتحات. البورز دي through which من خلالها RNA pass بيعدي من النيوكليوس للسيتوبلازم after transcription، بعد النسخ، بعد ما ينسخ جين معين. بمعنى نفترض مثلا احنا عايزين نبني بروتين الانسولين. طب بروتين الانسولين ده هنبنيه ازاي؟ اكيد بروتين الانسولين ده ليه جين معين على الدي ان ايه، اللي موجود جوه النيوكليوس. بس ازاي هنبني البروتين؟ الار ان ايه ترانسكريبت بيتنسخ من الدي ان ايه اللي موجود جوه النيوكليوس، بياخد كوبي بس من جين الانسولين بس بياخد منه كوبي. الار ان ايه carrying انسولين جين اللي شايل الكوبي خلاص من جين الانسولين باس بيعدي من البورس دي، ويقعد في السيتوبلازم علشان يكون البروتين. مش بس كده، النيوكليوس اللي جوه النيوكليوس بتبني كمان اورجانيل مهم جدا اسمه رايبوسوم. الرايبوسوم ده اللي ليه دور مهم جدا في بناء البروتين زي ما اتعلمنا. كمان الرايبوسوم باس بتعدي من النيوكليير بورز علشان تقعد في السيتوبلازم. يبقى الرايبوسوم والار ان اي هما اللي بيبنوا بروتين. طب ازاي بيخرجوا من النيوكليوس للسيتوبلازم؟ من خلال البورز، الفتحات اللي موجودة في النيوكليير. You have 3 carbohydrates compounds A, B, and C. If two compounds A and B are from the same group of substances, A and B from the same group، هفترض ان هما الاتنين simple sugars، وبيأكد ده بيقولي where a compound A is a part of the compound B، دايما A بيكون part من B. افتكر كل الداي ساكرايد دايما بيدخل فيهم compound A. خلاص كده انا اتأكدت الكومباوند A ده الجلوكوز اللي بيدخل في كل compound B او بيدخل في كل compound داي ساكرايد. يعني لو قلنا السيكروز مثلا عبارة عن جلوكوز بلس
فركتوز مالتوز عبارة عن 2 جلوكوز، فانت هتلاحظ ان الجلوكوز بيدخل في كل الدايسكرايد، فاتأكدت خلاص ان A ده الجلوكوز. وبيأكد لي ده، بيقول لي and compound A is produced from combination of several molecules of compound A. C بقى produced بيجي من لما تعمل combination تجمع several molecules كتير من compound A. طبعا اتأكدت ده ان خلاص جلوكوز، يعني سي ده المفروض انك تفهم على طول ان ده البوليساكرايد او الكومبلكس شوجرز اللي بيتكون من جلوكوز كتير combines together او compound A اللي قلنا عليه A. السليلوز مثلا بيتكون من جلوكوز كتير مع بعض، الستارش بيتكون من جلوكوز كتير مع بعض. فاتأكدت خلاص ان السي ده كومبلكس شوجر بيتكون من تجميع مولكيول A او جلوكوز كتير connected together. تعالوا نجاوب على الأسئلة. mention the name of compound A. أنا اتأكدت ان خلاص A ده جلوكوز. give an example of the compound C. C ممكن تقول starch، ده complex sugar بيتكون من جلوكوز كتير connected together. ممكن تقول glycogen، ممكن نقول cellulose. هختار مثلا starch. What happens if magnifying power of the objective lens in light microscope 100. الobjective lens يعني العدسة اللي بحطها فوق السامبل، فوق العينة، المفروض انها 100 and magnifying power of the ocular lens يعني العدسة اللي ببص منها على السامبل هتكون 20 pixels. وبالتالي هنا هنلاقي ان magnifying power of light microscope 2000. وانت عارف ان اللايت مايكروسكوب magnifies up to 1500، بيكبر بس لحد 1500. فلو استخدمت التو لانسز دي هتحصل على magnifying power more than اكبر من 1500، هيبقى فيه تكبير لكن الايمج هتكون unclear. The opposite graph illustrates an enzymatic reaction استخدمنا فيه enzyme. بيوضح هنا relationship العلاقة بين ال concentration of reactants يعني المواد الداخلة في التفاعل and the time، وبيسألني الجراف ده right or wrong. هفترض مثلا أنا عندي enzymatic reaction as السيكروز، وبنعمل له hydrolysis by enzyme اسمه سيكريز، وبيتفك طبعا لفركتوز and glucose. as the time pass مع مرور الوقت تركيز السيكروز بيخلص، والconcentration of fructose and glucose طبعا بيزيد. يعني relationship العلاقة بين concentration of reactants المواد الداخلة في التفاعل والتايم بتكون inversely relationship، علاقة عكسية. يعني مع الوقت، مع مرور الوقت أو مع زيادة الوقت بيقل تركيز concentration of reactants المواد الداخلة في التفاعل. فبنجاوب هنا طبعا بنقول له ان الجراف wrong. concentration of reactants decreases as the time pass in the case of في حالة constancy of other factors as pH and temperature. ده هيحصل بس لو كنت انت مثبت او محافظ على optimal pH optimal temperature للإنزيم. الشكل اللي قدامي هنا بيوضح two organelles موجودين في السل، فبيسألني عن similarities and differences between them، التشابه والاختلاف. أنا بشوف هنا الرايبوسومز، الحبوب الصغيرة، الكور الصغيرة دي رايبوسوم، وبشوف كمان الرف اندوبلازميك ريتيكولم اللي قلنا عليها رف اندوبلازميك ريتيكولم عشان عليها رايبوسومز. طيب ايه similarities between them؟ ان both of them الاتنين موجودين في السيتوبلازم. Both of them play an important role in protein synthesis. الاتنين بيبنوا بروتين. الريبوسوم اللي موجودة على الرف اندوبلازميك ريتيكولم بتبني البروتين، بس البروتين الخاص بالهرمون والانزيمز. يعني لو كانت السيل دي هتعمل هرمون او انزيم، الريبوسوم دي هي اللي بتبني. طيب الرف اندوبلازميك ريتيكولم بتعمل changes
تغيرات على البروتين ده. اما differences الاختلاف، الريبوسوم طبعا non membranous organelle، يعني organelle مش بيحيط بيه membrane، دي بالنسبة للريبوسوم. اما الاندوبلازميك ريتيكولم طبعا membranous organelle، يعني surrounded by membrane.